يا ترى إيه اللغز اللي جيهان هيكتشفه واللي هيكون سبب في تدمير عالية؟ حاجة عالية عمرها ما كانت مستعدة إنها تواجهها، لكن اللغز ده هيقلب حياتهم كلها. لغز هيكون كفيل إنه هيدمر حياة عالية بالكامل بطريقة عمرها ما كانت هتتخيلها. في نفس الوقت رحلة البحث عن قاتل بوران لسه مستمرة، بس فجأة بيحصل موت غامض لشخصية محدش كان متوقعها. يا ترى مين اللي هيموت؟ وفين الحقيقة؟ وهل في شخص هيخرج من السجن فجأة ويقلب الأحداث؟ جيهان مش ناوي يوقف، مصمم يوصل لنهاية الطريق. لكن السؤال، هل حسن هو القاتل الحقيقي؟ ولا هيظهر لينا شخص غير متوقع خالص ويفاجئنا كلنا؟ أما عن مينا فخطتها نجحت وقدرت تقنع صداقات بحفيدها. لكن استنوا، صداقات ومينا بيخططوا لحاجة أخطر، خطة هدفها إنها تدمر حياة جيهان وعالية بشكل كامل. إيه اللي بيحصل ورا الكواليس؟ وإزاي الأحداث دي هتأثر على النهاية؟ التحليل ده من أقوى التحليلات، وهقول لكم في قفلة المسلسل اللي مستحيل تتوقعوها. تابعوا معايا للنهاية عشان نكتشف مع بعض اللغز اللي هيكتشفه جيهان واللي هيكون السبب في تدمير عالية، خصوصاً إننا وصلنا للحلقة 25. يعني نهاية الحلقة دي هتكون من أقوى الحلقات في المسلسل كله. ويلا نبدأ. قبل ما نبدأ عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. والمفاجأة الكبيرة، تم الإعلان رسمياً إن نهاية الموسم هتكون يوم 2 من الشهر الجاي، والمسلسل هيرجع تاني بموسم جديد في شهر سبتمبر. بس استنوا، لسه في الأقوى. الكاتبة بنفسها أكدت إن نهاية الموسم هتكون صدمة جداً، يعني اللي فاكر إن الأحداث دي مجرد تمهيد يبقى مستعد للصدمة. عالية البورة، الاسم اللي بقى مرعب لناس كتير جوه القصر، الست اللي ما استسلمتش واللي لما باب القصر اتقفل في وشها حرقته بإيديها، مش علشان تنتقم، لأ، علشان تبقى جنب ابنها وتاخده في حضنها من تاني. اللحظة دي كانت نقطة تحول، خصوصاً عند صداقات. اللي حصل خلاها تحس إن عالية مش بس رجعت، هتحس إنها بقت خطر حقيقي على مكانتها. ومن هنا بدأت نار الغيرة تتحرك جواها، خصوصاً لما شافت إن جيهان ابتدى يقرب من عالية بطريقة مش مفهومة. صداقات كانت فاكرة إن الجوازة دي ورقية تمثيلية كده والسلام. في السجن جيهان بيواجه هليس وإجمال، وكل واحد فيهم عايز يكشف سر دخول جيهان السجن واللي كان مخطط له من البداية. هليس الشخص اللي كان مدبر لبعض الأسرار. هليس بيقول إنه هو اللي أخبر عن مكان بوران في كندا، لكن مع ذلك ما قتلش بوران. اللي قتل بوران كان شخص تاني، كان متورط معاه في عصابة كبيرة، عصابة في الظل، بعيدة عن الأعين، شغالة في الخفاء، اللي هيحاول ينكر ويقول إنه مش هو القاتل. ويمكن كمان إجمال يعلن عن العصابة اللي كانت سبب في قتل بوران. في الوقت ده في توقعين ممكن يغيروا كل شيء. الأول، العصابة الكبيرة في ماردين تسببوا في قتل بوران. التوقع الثاني هو إن حسن أخو صداقات هو القاتل الحقيقي. وعشان الأمور تكون واضحة، هليس هو اللي أخبر حسن بمكان بوران. هليس وحسن في علاقة قوية، علاقة قد تكون مشتركة في أسرار مخفية. صداقات كانت بتعامل حسن بطريقة قاسية، بتهديدات مستمرة وإهانة، وكل ده جعل حسن يحد عليها. في النهاية نقدر نقول إن السر ده مش هيكتشفه إلا فكرية، وهي الوحيدة اللي عندها قدرة إن تكشفه. ومن هنا هيتضح لنا ليه حسن ممكن يكون حاقد على أخته صداقات. لكن بعد آخر حلقة بدأت تظهر دلائل إن حسن ممكن يكون زعلان من صداقات بسبب حاجة أكبر. صداقات سلبت حقه في الحياة، وحياته تحولت لعيشة لا تليق بيه، وفي أسباب تانية هتظهر مع الوقت ممكن تفسر كل اللي بيحصل. قولولي رأيكم في التعليقات. مين القاتل في رأيكم؟ مينا خطتها نجحت بكل ذكاء، وقدرت تقنع صداقات إنها لازم تكون في القصر علشان تحظى برعاية خاصة بحكم إنها حامل من جيهان. وفعلاً صداقات بتستغل ده كوسيلة للضغط على عالية، اللي وجود مينا في نفس المكان بيولع نار الغيرة والغضب في قلبها، خصوصاً لما مينا تعلن قدام الكل. لكن الصدمة لسه جاية، الحمل ده مش هيكمل. مينا هتتعرض لوعكة قوية، والطفل هيتعرض لخطر كبير، وفي لحظة مأساوية هتفقد مينا الجنين، وده هيكون ضربة موجعة ليها وحدث يهز الكل، حتى عالية اللي كانت بتتمنى تبعدها.
أما عن التسريبات اللي بتقول إن الطفل مش من شيهان وإنه ممكن يكون من ديمير، في إشاعات كتير، بس الأقرب للحقيقة إن الطفل فعلاً كان من شيهان. أجمل هيخرج من السجن في الحلقات الجاية، ولكن رحلته مش هتكون سهلة على الإطلاق. اللي هيكشفه في المستقبل هيصدمه بشكل كبير، لأنه هيدخل في مواجهة كبيرة مع صداقات، وده هيكون بداية لتفجير أسرار كانت مخفية. في البداية ممكن تكونوا فاكرين إن أجمل هو القاتل الحقيقي لبوران، لكن الحكاية مش كده. أجمل كان عارف إن بوران تورط مع عصابة مافيا كبيرة، وده اللي هيخليه يتعاون مع هاليس. هدفهم من البداية كان العثور على مكان بوران بأي شكل، لأن العصابة كانت عايزة تسيطر عليه. أجمل وهاليس فعلاً قدروا يوصلوا لمكان بوران في كندا، وده بعد محاولات مستمرة منهم للحصول على معلومات من العصابة. لكن المفاجأة الكبرى هي إنهم بعد ما عرفوا مكانه أخبروا العصابة، وبسببهم تم قتل بوران. والصدم أكتر إن أجمل لما يكتشف في الحلقات القادمة إن بوران كان ابنه، ده هيكون بمثابة صدمة كبيرة ليه. هو مش بس كان ضحية التعاون مع العصابة، لكن كمان هيكتشف إنه كان سبب غير مباشر في قتل ابنه. اللحظة دي هتغير كل شيء لأجمل، لأنها مش بس هتغير مصير أجمل، ولكن هتكشف له حقائق مرعبة عن تورطه في قتل الشخص اللي كان يعتبره عدواً، ولكنه كان ابنه. ننتقل لأهم جزء في الحلقة، والمفاجأة الكبيرة اللي هتغير مجرى الأحداث تماماً. قفلة الحلقة دي هتكون من أقوى اللحظات في المسلسل. قدامنا احتمالين. الاحتمال الأول، شيهان في رحلة شاقة جداً علشان يكتشف قاتل بوران، وكل خطوة بيخطيها بتقربه أكتر من كشف الحقيقة. لكن في لحظة مفصلية هتساعده عالياً في اكتشاف لغز بوران، ودي هتكون نقطة التحول الكبيرة. في وسط التحقيق هتكتشف عالياً إن بوران كان متورط مع مافيا ضخمة وعنده أسرار كبيرة مخفية عنها. وهنا بتبدأ الصدمة. بوران ما كانش الشخص اللي عرفته عالية، وكان مشارك في أعمال غير شرعية بشكل خطير. الحقيقة دي هتكون صدمة أساسية لعالية. هتكتشف إن ابنها في خطر حقيقي طول الوقت، ومش بس كده، ده مهدد من مافيا كبيرة جداً كان بوران أحد أفرادها. ده مش مجرد سر عادي، ده هيخلي عالية تعيش في رعب مش طبيعي على ابنها وعلى كل حياتها. والأخطر من كده، ده هيسبب خطر كبير على شيهان، وهيعرضهم جميعاً للموت في أي لحظة. الاحتمال التاني، الصدمة الأكبر هتكون لما قاتل بوران يكشف عن نفسه في لحظة مش متوقعة، وكل شيء هيتغير بشكل درامي. في اللحظة دي فكرية هتكون هي الضحية، واللي هيصدم الجميع هو إنها هتتعرض للقتل. وده هيكون الحدث الأهم في الحلقة، لأن عالياً هتتلقى أكبر صدمة في حياتها لما تكتشف إن فكرية هي اللي ماتت. مش بس كده، ده هيسبب لها صدمة نفسية ضخمة، وهتكون الصدمة الأقوى ليها. فكرية هتختفي من المسلسل للأبد، وده هيكون الوداع الأكبر للمشاهدين. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. الأحداث اتغيرت بشكل كبير والسر اتكشف. لو عجبتكم الحلقات اللي فاتت وعايزين تتابعوا كل جديد، ياريت تدعمونا بلايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان تتابعوا كل التحليلات أول بأول. ودايماً مستنيين آراءكم في الكومنتات. شكراً لمتابعتكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.